بعد كل سنه ما احسن مشهور يا اولاد ومش بعرفني انا بدي اولادي يجي يتصور معي مشهور انت يا عم نسوان عالم زلمه يجي يتصور معنا مو هيك يا زلمه استاجاني متوه واحد وش بدك رجعت بدنا بنات نسوان يجي يتصور معنا بيجينا اولاد يعني يتصور معنا تو اجاني بتعرف مين اجاني واحد وش مثل الجزر يا زلمه يجي يتصور معي لا خلاص روح عنا يا زلمه لا تمسخر خلت ربك ما بتمسخر يا انت يا زلمه بيجيك كل واحد يا زلمه ما بعرف شلونكم يا شباب شو اخباركم ان شاء الله بخير ممكن هيك بس صوره هيك على المشي بس حدا سمح لك تتصور معي يا زلمه انا قلت لك تعال تصور هي صوره بعرف هي صوره صاروا في تمثيل انا اسف بعتذر منها السلام عليكم ما شفت ما فانوا عندي مسكني هيك تضل تصور صورة لك هيك بتحكي معها لك ما هنن هادول الناس هنن اللي نجحوك لك انت مجنون شي تعرف انت ما انت تعرف ما تحسيني يا زلمة تعرف شغلة ألف اسمع واحد بيجيني باليوم تعرف شغلة انا رفقتي ورفقتك ما تشرفني رفقتك لا روحي حط حالك محلي انت لا تحط حالك محلي انا لا تحكي معي ولا تدق لي ولا عاد اشوف حط حالك محلي انت العالم تخنق فوق بعض يا زلمة خلص روح قلم وجهي كل مين صار عنده شوية متابعين صار نفسية يا اخي اخ لا انا بتصور معك زي ما انت عندك مانع حبيبي يلا حبيبي دخيل قلبك شكرا لك اخ حبيبي احلى شب حبيبي حبيبي لا تاخذنا لا تاخذنا عادي حبيبي عادي حبيبي سلامة حبيبي قد أبان المنهجا من يتقي الرحمن جل جلاله يجعل